Donc, hem à part les conseils donc اليوم حبيت شنو نعطي en gros donc le programme الفيسبوك لايف هذايا اني نحب نعطي دي كونساي اللي هما الناس الكل يعاودوا يقولوا فيهم ما يمثلش نعاود نقولهم خاطر نعاود نذكرهم فما برشا ناس ماهمش قاعدوا يعملوا بهم. Et puis une partie أكثر معناتها la plus grosse partie ça sera quand ça, donc ça sera la gestion du stress et des exercices de gestion du stress. Alors donc أول حاجة نحب نقول لكم اللي راهو أهم حاجة ديما الوقاية خير من العلاج. دونك أنا نحب نخدم على الوقاية أكثر من اللي باش نقعدوا إن شاء الله لا إن شاء الله ما يجيناش دونك الفيروس هذايا إن شاء الله الكورونا في ما حتى نحب نقول اسمه تلمو نسمعوا فيه وتلمو نقولوا فيه. دونك باش pour avoir une bonne santé باش نقولوا فوالا ماناش نبدو. Alors pour avoir une bonne santé فما ثلاثة حاجات لازمنا نخدموا عليهم sur le plan préventif on doit les prévoir شنو هما اللي هما اول حاجه اول حاجه هو دونك الجسد هما متكاملين راهو فري دير مش يا با دوردر. فما الجسد فما العقل وفما الاحاسيس لي زيموسيون. دونك وقت اللي يبداو لي تخوا زيليمون هذوما اللي يكملوا بعضهم في الجسد يكونوا متوازنين راهو واحد يبدا بصحه جيده. دونك نعاود الجسد فما الجسد والعقل والاحاسيس. الوغ باش نحكي شويه على الجسد على العقل والاحاسيس خاطر جو في لي ديفلوبي بعد في كل فيسبوك لايف باش نعمل دونك على فيسبوك لايف مختص بالعقل وفيسبوك لايف اخر على كل ما هو احاسيس. دونك صباح النور صباح النور الناس الكل بونجور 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 الناس الكل اللي خلطوا علينا. دونك دونك عقل جسد واحاسيس. اليوم باش نحكيو اكثر على الجسد. العقل باش نحكيو عليه شويه والاحاسيس باش نحكيو شويه وون فا لي ديفلوبي دون دوطخ لايف. مي العقل اش معناتها؟ العقل معناتها انا كي نبدا نخمم راهو في افكار سلبيه كي نبدا انا نعمل دي سيناريو نتاع رعب راهو العقل ما يفرقش ما بين سو كو فوز ايماجيني السيناريو اللي تعملوا واللي تعيشوا بالحق. دونك بالنسبه لي هو يسمي اون سيتوياسيون دو دونجي ويولي ياثر برشا على نفسيتك وعلى صحتك الجسديه زاده ويقلل من المناعه نتاعك. دونك هذا بارابور للعقل. Mais comme on a, on va développer ça plus tard dans d'autres lives. Les émotions. Alors les émotions, راهو مهم على الآخر. Les émotions نتاعنا si on n'arrive pas à les gérer وين نخليو نكبتوهم ونزيدوا خوف ورعب اي نسقيوهم كما نقولوا واحد يزيد يغذيهم هالاحاسيس هذوما راهو زاد كيف يضعفوا من المناعه نتاعنا. دونك العقل والاحاسيس مربوطين هما الكلهم مربوطين. العقل والاحاسيس وقت اللي نبداو احنا dans une énergie négative dans des pensées négatives ونبداو الخوف والرعب وننميو بعضهم بيان سور افكار واحاسيس. دونك المناعه نتاعنا تقل على الاخر وكي تقل المناعه نتاعنا يبقى واحد يولي صحته في خطر. باهي دونك هذوما اون غرو مي on va développer on va faire des lives على la peur كيفاش نحيو الخوف كيفاش on gère les émotions هذا الكل on va le faire plus tard. مي عطينا اليوم باش نتلاهيو بالجسد. باهي الجسد كيفاش نجمو احنا نعملوا وقايه كيفاش نقويو المناعه نتاعنا للجسد. الوغ اول حاجه فما بون بالنسبه للجسد يتغذى من ثلاثه حاجات معروفه معناتها الناس الكل يعرفوا اللي الجسد يتغذى اول حاجه من الماكله يتغذى معناتها من الاكسجين من الهواء الاكسجين وعندنا زاد الحركه مهمه برشا بالنسبه للجسد. دونك باش نعطي دي كونساي اللي هما d'ordre général mais qui sont très importants. نبداو بالنوريتور نبداو بالماكله اللي ناكلوها. الوغ نشوفوا كي قالوا حجر صحي الناس كلها هبطت على المقارونه وعلى العجين وعلى الفرينه والناس كل سي فغي تقول لي زواوله ما عندهمش حاجه اخرى باش يشريو كل مي زاد حتى نشوفوا حتى اللي لاباس عليهم ويشريو كان في هذوكم. الوغ نعرفوا اللي راهو تو سكي سكر زاد السكر زاد دونك تو سكي بلون فرينه سكر وكل هذاك الكل راهو كي تكثروا منه يقلل من المناعه نتاعك. دونك سي با اون بون شوز. حاولوا خذوا حاجات اخرى فما الفاكهه فما الغله فما لا الغله الفاكهه هي فما الغله فما الخضره فما البقول تو سكي عدس وحمص وفول زاد هذوكم باهين برشا للصحه. دونك فما زاد حاجه اخرى موجوده في الكوجينات الكل اللي هما لي زيبيس الفحات وسورتو الكركب باهي برشا. دونك حطوا الكركب في اي ماكله باش طيبوها حطوا راهو يقوي المناعه نتاعكم. و فما برشا يقولوا لي راهو غرينيوتاج والقلق يجيب لنا لازمنا نحبوا ناكلوا حاجه حلوه سي فري
سي فري، خاطر القلق يولي يحب واحد يسوكوب ويحب حاجه حلوه باش يحلي حياته كيلكو سورت، خاطر الامور صعيبه نفسانيا في الفتره هذيا. دونك الغرينيوتاج هما حاجتين حلين. فما حل انه نجمو باغ اكزومبل كي تجوع تحس روحك جوعت، يا اشرب ماء باش تنقص تعبي كرشك، ولا اون تيزان ولا انفيوجن ولا اي حاجه معناتها اللي تخليها حاجه صحيه مي او ميم طون سا كالم ان بو الجوع هذاك. والا تنجم تو بو اوكوبي ليسبري، المخ نتاعك معناتها انت وقت اللي تاتي كم شكون نسلم الناس الكل. سندس مرحبا بك، ألفا مرحبا، تاتي مرحبا، tout le monde مرحبا بكم. Donc je suis très contente de vous avoir avec moi. Ben, donc كيما قلنا alors باش نسكتوا الجوع، شنو نعملوا؟ باش نسكتوا الجوع نعملوا tout simplement une activité. معناتها انت هو القلق دي فوا ماك جيعان مازال كي فطرت تحس روحك جوع تحب تاكل حاجه، دونك تعمل كيما نقولوا تلهيه بحاجه اخرى، تلهيه تمشي تعمل تخرج تعمل دوره تحل شباك تنفس تو في اوتر شوز، ما تكون تعمل حاجه تكون قاعد تقوم دونك تكون راقد تقوم تحرك شويه تبدل ان بو الحركه نتاعك اي سي كوم سا كو فوز الي اوكوبي ليسبري نتاعك شويه. باهي كان ما نفعش وتحس روحك ياسر تاكل وكل شيء، انا عندي حل تنجم تكون حل باهي، واللي هو تويكا في بيريود باهي الشهر هذا الصيام عنده ثواب كبير، دونك كي تصوم منك ترتاح نفسانيا ومنك خاطر لا ماكش باش تقعد تلوش الماكله ومنك تربح ثواب ومنك ما تاكلش برشا، دونك فما كان نافع برشا حاجات معناتها ايجابيه في الصيام في البيريود هذيا. وان شاء الله داخلين على شهر رمضان ان شاء الله نصوموا هكاكا نبعدوا من الكسي نتاع الماكله ومن القلق وما شنو، مي زادا فيغ اتونسيون في العشاء ما تاكلوش ياسر معناتها كلوا زادا حاجه صحيه وحاجه خفيفه، ما تكثروش ياسر من لي بات ومن تو سكي بلون. دونك نرجع هذا بون سي دي كونساي معناتها دوردر معناتها سي فريمون دي كونساي معروفين هما، مي جوست حبيت ان رابيل لي بون زابيتود. maintenant l'activité physique توا واحنا كونفيني on peut faire de l'activité physique راهو de tout genre. تنجم تحرك tu peux faire le ménage، تنجم تنقز سوا امريكان ذكروا بكري ولا سوا لا كورد، tout ça ça fait du bien. هو l'idéal serait en plein air. قولي انا في ابارتمون عندك لازم ان بتي بالكون، حل شباك ميسالش حل شباك واعمل شويه سبور، تحرك بدنك حرك. نحب كي نخرجوا من الكونفينمون الناس الكل يبداو مسكلي هكا يبداو في فورما. دونك سي اون اوكازيون اللي بكري ما عندوش وقت باش يعمل سبور، بس سي لو مومون باش تعملوا سبور. بوجي سي فو بلي، تنجم تشطح بو امبورت شنو الطريقه اللي انت تبدا شيخ بها، فيتفو بليزير مش لازم يكون كرفي معناتها، تنجم تشطح تنجم تعمل يوغا تنجم اللي تساعدك اي حاجه تبدا انت مفرهد فيها وشيخ فيها. داكور دونك هذا بارابور او فات دو بوجي. بي توي كنمشيو للاكسجين. الوغ الاكسجين والريسبيراسيون مهمه على الاخر. علاش مهمه؟ باش ندخلوا في اختصاصي، باش ندخلوا في الجيستيون دو ستريس. الوغ البدن نتاعنا راهو اي فونكسيون دو لا ميم مانيير كيما كنا معناتها لوم ولا ليتر l'homme primitif كيما l'homme moderne كيف رانا en fonction de la même manière. الانسان البدائي كيما الانسان تاع توا كيف بالضبط. الميكانيزم تاع البدن كومون يفونكسيون، لي زورمون، دقات القلب، كل شيء، تنفس، كل شيء، لي سيستيم نيرفو سامباتيك باراسامباتيك، كل شيء يخدم دو لا ميم مانيير. دونك علاش نحكي لكم على هذا؟ عندنا ربي خلق لنا بدن راهو يخدم على بيرفكسيون. دونك خلق لنا حاجه اسمها ستريس. مالوغوزمون في اللافي مودرن احنا كل شيء نردوه على ستريس، معناتها كل شيء نقولوا اي متقلق واحد ستريس، ستريس عامل فيا، وفات ستريس مظلوم راهو. ليليا مرحبا، سناء مرحبا بكم الناس الكل. الوغ الستريس مظلوم. علاش مظلوم؟ خاطر احنا اون كونفون لي اجون ستريسور، معناتها شنو اللي يخليك ستريسي ولو ستريس لوي ميم. لو ستريس هو شنو؟ علميا الستريس هي رياكسيون تاع البدن لحاجه اون اغريسيون اكستيريور. اون اغريسيون تنجم تكون تغيير، تنجم تكون ماكله ماهيش صحيه، تنجم تكون تغيير في الطقس، تنجم تكون ظروف، هذا الكل سي ديجا اجون ستريسور يتسمى عوامل نتاع ستريس. مي ستريس هو شنو؟ هو رياكسيون صحيه تاع البدن. البدن تولي فيها افرازات
دونك سي اون رياكسيون شيميك زاده فرازات هما دي هرمون معينه يتصبوا في البدن باش يغير لنا من الرياكسيون تاع البدن، تخلينا ندافعوا على رواحنا، البدن يدافع على روحه. الوغ كيفاش باش نزيدو نبسطوا هالحكايه؟ مثلا قبل كان الانسان البدائي شنو حياته كيفاش؟ كان يمشي يصطاد، كان فما عرضه للخطر، فما كان لي بريداتور معناتها تلقى في الغابه باش يمشي يلقى صيد، باش يمشي يلقى بعد حاجه الخطر، دونك فما فيها خطر، دونك يبدا فما خطر شنو يصير؟ تصير فما ستريس في البدن، دونك سي اون رياكسيون تاع البدن باش تعطيه قوه اضافيه. اش معناتها؟ فما دي زورمون يتصبوا، فما سيستم اللي هو سما سيستم سامباتيك اللي هو ماهوش سامباتيك معناتها فما لو سيستم سامباتيك، سيستم نيرفو سامباتيك ولو سيستم باراسامباتيك. كل ما هو سيستم سامباتيك سي تو سكي ستريس باهي، وباش نحكيو فيه شويه. تو سكي سيستم باراسامباتيك تو سكي ديتونت اللي هو ريلاكساسيون، تبدا مرتاح، فما سيستم باراسامباتيك هو اللي قاعد يخدم. دونك وقت اللي يبدا فما خطر شنو يصير؟ كي يبدا فما خطر يجي السيستم سامباتيك يخدم. السيستم سامباتيك هذاك شنو يعمل؟ يبروفوك فما دي هرمون يتصبوا في البدن، entre autres l'adrénaline اللي هي تعطيك طاقه كبيره ياسر، تخلي الانسان شنو يعمل؟ يا اما باش يهرب من الخطر والا باش يواجه الخطر، معناتها يا اما باش يتحارب مع الصيد ولا مع شنو انا شديت صيد البريداتور اللي باش يلقاه، والا باش يهرب تو سامبلومون. دونك باش تعطيه قوه اضافيه اكثر من اللي هي عاديه. قول قائل ما هذا تحكي لنا انت على الانسان البريستوريك ولا ايوا احنا شنو دخلنا ان راهو الانسان يخدم دو لا ميم مانيير، البدن يفونكسيون دو لا ميم مانيير كو سو سوا بكري ولا اليوم، كيف معناتها الانسان البدائي ولا الانسان اليوم مودرن يخدم البدن نتاعنا كيف. دونك شنو يصير en période de stress شنو يصير كي يبداو الانسان ستريسي؟ دونك كيما قلنا يجيو دي هرمون اللي هما يخليونا يعطينا دونك طاقه كبيره وطاقه متجدده واقوى من اللي هي عاديه. باش نعطيكم ان اكزامبل. مثلا شكون فيكم اللي يبدا يعدي باغ اكزومبل في اكزامان ويحس روحه عنده طاقه شيء كبير وما يلقاهاش هو الطاقه هذيك قبل الاكزامان، معناتها في اون طون نورمال يبدا عادي، يبدا عايش عادي، مي في الاكزامان يولي يعطي ما عنده، يولي يقرا اكثر، ما عنده طاقه شيء كبير هكا، ولا اللي صارت له قبل يعمل هكا متي بوز ولا متي كو بور فاليدي هكاك نعرف اللي احنا نفهموا في بعضنا. دونك اون بيريود دو ستريس عندك طاقه اكثر هكا ولا اسكو سا فوز ايت اريفي؟ فما اكزامبل ديما يديو اللي هو في الكتب نتاع الجيستيون دو ستريس والستريس وكيفاش نحكيو الكل، اللي هو كيفاش الام وقت اللي فما صاروا برشا حالات اللي الام تجي باش تمنع صغيرها تلقى عندها طاقه كبيره برشا اللي ما تنجمش تكون عندها في اون طون نورمال. باغ اكزومبل صباح الخير الناس الكل اللي خلطوا علينا، بونجور منى فروحه، مرحبا بكم نبيله، مرحبا. دونك قلنا اللي الادرينالين هذايا معناتها الطاقه هذيا اللي تجي تعطينا معناتها شحنه كبيره برشا وقوه كبيره برشا اللي ما عندناش اون طون نورمال. الوغ كيفاش؟ كيما قلنا ليكزامبل فما نتاع الام اللي تهز كرهبه تنجم البو معناتها سولفي كرهبه كامله باش تخرج صغيرها من تحت الكرهبه، هذاك سي الادرينالين، معناتها تجيها ادرينالين قويه برشا تعطيها طاقه كبيره. باهي قول قاعده علاش نحكيكم في هذا الكل؟ نحكيكم في هذا الكل خاطر لو ستريس يفونكسيون دو لا ميم مانيير كيما بكري كيما تو. احنا تو كونت اوني ستريسي يتصب في بدننا برشا دي هرمون اونتر اوتر الادرينالين اللي هي معروفه اكثر، والادرينالين تعطينا قوه كبيره. سوف كو لو دونجي توا وسورتو في البيريود اللي احنا عايشين فيها الطاقه هذيك معناتها تجينا زايده ما نعملوا بها حتى شيء. اش معناتها؟ معناتها الانسان البدائي كان تجيه طاقه كبيره شنو يصير؟ يا اما دونك كنا تعطيه القوه باش يهرب والا باش يواجه لو بريداتور. اذا يواجه ولا يهرب يفا ديبونسي دو لينيرجي، الطاقه هذيك باش تخرج من عنده. دونك وبعد هو يرجع للغروت نتاعو تشيخ فرحا مسرورا، سي بون خرج الطاقه. الدونجي هو بونكتويل، مشي على روحه وما ضروش. دونك شنو الفرق ما بين احنا معناتها قبل الانسان البدائي وتو؟ الانسان البدائي انا كما قلنا سي بون صار ستريس، صار دونجي، صار ستريس في الكور، لو كور il a réagi، تصب l'adrénaline و la personne elle a dépensé l'adrénaline هذيك في soit la fuite soit le combat
ومشى هكا على روحه سي بون، تفرهد اموره هانيه. الانسان نتاع اليوم شنو يصير؟ الميكانيزم نتاعنا يفونكسيون دو لا ميم مانيير. دونك عندنا ستريس، فما اجون ستريسور، فما خوف، فما حاله معناتها تستوجب ولا تاثر فينا بالستريس. دونك شنو يصير؟ لي هرمون دو ستريس يتصبوا في البدن سوف كو ما يخرجوش، معناتها يقعدوا في البدن مخزونين. معناتها انسان يولي عنده طاقه كبيره وما يخرجهاش. على ذاك شنو يصير؟ كي تقعد تجيك الطاقه هذيك نهار مع اثنين مع ثلاثه، والبيريود هذيا فيها برشا ستريس ونسمعوا برشا اخبار وحاجات اللي ترعب واللي تخوف. دونك ستريس مع ادرينالين مع ديتر هرمون اللي تصبوا في البدن. دونك الانسان شويه يولي اون بول دو نير. ونزيدوا عليها حاجه اخرى اللي ولينا مع بعضنا الناس الكل ماناش مستانسين، الناس الكل في الدار ديما مع بعضنا كسوا كبار صغار نساء رجال. شنو يصير؟ الانسان يولي طرشق، يولي يكثر العرك، يولي الامراض تكثر، المناعه تنقص. راهو ردوا بالنا المناعه تنقص برشا كي يبدا البدن عرضه للستريس كونتينيو، معناتها ما نخرجوهش، نقعدوا ديما شاك فوا نعاودوا. دونك لي هرمون دو ستريس يعاودوا يتصبوا في بدناتنا. دونك ويتلم برشا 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 برشا. نوليو شنو نحسوا اللي يخرج يولي يخرج بالعرك وبالعياط وبالصياح وتاكل بعضها. والعلاقات تو مش وقته باش نفسدوا علاقاتنا، بوتيتر نهار اخر نعمل لايف على لا كيفاش العلاقات نهديو الجو تويكا، مش وقت العرك ومش وقت الانفعالات. والا اللي واغلبيه الناس يرجعوا على بدناتهم. مش معناتها يرجعوا، تولي تحس شنو تحس روحك مخنوقه، تحس لهنا نبول في الجريجم، تحس صدرك ضاغط عليك، تحس هنا البلكسوس سولير نتاعك تحسه كيف غم عليك. دونك هذا الكل شنو يعمل؟ سي دي رياكسيون اللي هو راهو ستريس، معناتها فما دي هرمون تصبوا في البدن ما استعملناهمش، دونك يجي بالمضره على البدن. الحل قل لي باهي يا ريم شنو الحل؟ الحل اول حاجه كيما قلنا قبيله بوجي، فو بوجي، خاطر انت وقت اللي تتحرك تحرق او موان تو بوج وتخرج. كيما قلنا الانسان البدائي اللي هو يا اما يهرب يا اما يحارب الخطر، دونك يحرق الطاقه الزايده اللي عنده. ما تجمش تجري، ما تجمش نقص سور بلاس، مد اون كورد. ما عندكش اون كورد ميسالش، عم روح قوش عليك تنقز افيك اون كورد ونقز سور بلاس. عمل سو امريكان بكري كنا نعملوا ياسر سو امريكان. بوجي تو سامبلومون، راهو كون فو بوجي او موان تخرج شويه من الطاقه الكبيره اللي عندك. بون سي با سوفيزون، هذا سي اون بوسيبيليتي اللي تنجم تعاونك باش تخرج الحاجات اللي هما دونك الطاقه الزايده. مرحبا بكم الناس كل اللي خلطوا علينا تو، سماح ريم الهام مرحبا مرحبا مرحبا. دونك باهي شنو نعملوا مالا؟ الوغ بور سا فما طرق اللي هو الاسترخاء. الاسترخاء شنو الهدف نتاعو؟ الهدف نتاعو انه حكينا قبيله على سيستم سامباتيك كي ني با سامباتيك وسيستم باراسامباتيك اللي هو تو سكي ريلاكساسيون ديتونت. وقت اللي الانسان والبيريود هذه السيستم سامباتيك قاعد يخدم على طول، دونك شو اللي يعمل؟ يولي فيسا ما يسو ديكلونش، معناتها دوب ما واحد كيما نقولوا قطره تفيض الكاس. علاش؟ خاطر الي سوليسيتي برشا. دونك سيستم سامباتيك يبدا سوليسيتي برشا كيما نقولوا احنا اونتريني ترينا، دونك دوب ما تمسو هو يفاز ديكلونشي. دونك مرحبا يا ديما، عسلامة ريم. دونك نورا مرحبا. دونك اذا احنا تويكا السيستم سامباتيك اونتريني على الاخر ودوب ما واحد يمس ويطرشق، شنو لازمنا نعملوا؟ بون فون انتريني لو سيستم باراسامباتيك. لو سيستم باراسامباتيك اللي هو باش ينقص شويه، باش واذا على لونغ اذا نقعدوا اون براتيك سي اكزرسيس لا دو ديتون دو ريلاكساسيون، دونك السيستم باراسامباتيك نتاعنا يولي يخدم خير، ويتولي نوليو بلو زين بلو ديتوندو، والمناعه نتاعنا تتقوى. دونك هذا احنا الهدف نتاعنا فينالمون هذا كله باش نقويو المناعه نتاعنا ا تيتر بريفونتيف. دونك شنو باش نعملوا احنا pour renforcer ولا pour entraîner le système parasympathique نتاعنا باش نخليه بدنا يبدا مرتاح plus détendu. alors اول حاجه اول remède contre le stress هو la respiration. التنفس، la respiration. La respiration est très importante. Malheureusement الناس راهو اللي يعمل كان على التنفس العادي اللي يتنفسوا فيه دي مانيير اوتوماتيك اللي هو المخ ويتفاهم مع الرويري ومع دونك ويتنفس بطريقه عاديه، راهو سي با سوفيزون.
راهو c'est une façon ماهيش suffisante de respirer وما تخليش المناعة نتاعنا تكون قوية. alors شنو نجمو نعملو؟ فما طرق نتاع فما des exercices de respiration، فما برشا طرق، فما اللي معناتها مأخوذين من اليوغا ومن الزازان تيبيتان، فما برشا طرق. انا اليوم باش نعطيكم طريقه سامبل على الاخر، بسيطه على الاخر، اما كان تواظبوا عليها راهو تبدل. وشفت راهو برشا ناس تبدلوا كومبليتمون بالطريقه هذه نتاع التنفس. اللي تري سامبل تري سامبل. الوغ اون فا. عسلامة اشرف، مرحبا بك. مرحبا وليد، مرحبا. دونك عندنا جميع اصحابنا من الجزائر، من تونس، فما اللي من انجلترا. مرحبا بالناس الكل. دونك الوغ جيتو في الوقت المناسب خاطر on va commencer les exercices. Donc le premier remède contre le stress هو la respiration. alors التنفس احنا سنسونا واحنا صغار كي نبداو نتنفسوا نبداو دونك كي نقولوا خذ نفس عميق شنو نعملوا؟ جينيرالمون واحد يجبد الهواء يعبي صدره وبعد يخرج الهواء هكا ولا؟ يبقى الطريقه هذيك ماهيش احسن طريقه للتنفس. فما طريقه اخرى كما قلنا فما بوكو ديكزرسيس دو ريسبيراسيون، مي انا اليوم باش نركز على واحد برك اللي هو تري سامبل ا براتيكي، و كون فو براتيكي باش تقويو المناعه نتاعكم. الوغ لا ريسبيراسيون هذه تتسمى لا ريسبيراسيون ابدومينال. ابدومينال شو معناتها؟ بالابدومين، بالكرش، مش بصدر. صدر باش نعطيو الاكسجين مي مش توا. خاطينا ساعه نفهموا الاكزرسيس هذا كيفاش. الاكزرسيس هذايا اول حاجه باش نعملوا نخرجوا الهواء. معناتها اول حاجه باش ندخلوا هواء لازمنا نخرجوا ساعه، نفرغوا لو ماكسيموم من صدوراتنا ومن بدننا. دونك الهواء اللي هو ماهوش دونك الهواء اللي ما حاجناش بيه. دونك اون فا كومونسي بار اكسبيري. دونك باش تخرجوا الهواء بخشمكم. اول حاجه سامحوني فمكم تخش عليك وتنفخ في باي. دونك باش تخرج الهواء. alors contrairement à ce qu'on a l'habitude de faire كي باش تخرج الهواء باش تفش كرشك مش باش تنفخها. باهي. دونك جو ريبيت، باش تخرج الهواء مره فمك تخش عليك تنفخ في باي وتفش كرشك. كرشك عباره على كوره، كي باش تخرج الهواء باش تفشها، كي باش تدخل الهواء باش تنفخها. داكوغ؟ هو هذا لو برينسيپ تاع الريسبيراسيون ابدومينال. باهي. دونك نعاود تخرجوا الهواء وتفش كرشك، وبعد باش تجبد الهواء بخشمك وتنفخ كرشك. الناس كل مع بعضنا، خرج الهواء بخشمك وجبد الهواء بخشمك وانفخ كرشك. باهي. الوغ هذا في مرحله اولى. صباح الخير بثينه، مرحبا بيك. درساف مرحبا. دونك اول حاجه نخرجوا الهواء فمنا ونفشوا كرشنا، وبعد اون فا فير دي ريسبيراسيون بالخشم. الفم باش نستعملوه من اللور بركه. دونك خرج الهواء وفش كرشك، اجبد الهواء بخشمك وانفخ كرشك. خرج الهواء بخشمك تو وفش كرشك. عاود اجبد الهواء بخشمك وانفخ كرشك. خرج الهواء بخشمك وفش كرشك. دونك فهمتوا ليكزارسيس؟ اون كونتينيو. اجبد الهواء بخشمك وانفخ كرشك. خرج الهواء بخشمك وفش كرشك. اجبد الهواء بخشمك وانفخ كرشك. خلي شويه الهواء وبعد خرج الهواء بخشمك وفش كرشك. ان شاء الله بديتوا تحسوا في الهواء يطلع المخ، تحس في هواء دخل بدنك بطريقه اخرى، طريقه بوكو بلوز انتونس كو كي باش تتنفس بطريقه عاديه. دونك كاين عملتوا ليكزارسيس تاعو معايا، عملوا دي بوس، عملوا دي بتي كور، عملوا دي بتي كومونتير سي فو سونتي لو ريزولتا باش نعرف اللي تفوق قاعدين براتيكي ولا لا. Donc, est-ce que c'est clair? Est-ce que vous avez des questions? Est-ce que, si c'est pas clair, Koulouli, Atimni, est-ce que je dois expliquer plus? Est-ce que c'est bon? Je vois des petits cœurs, c'est bien. Donc, vous êtes en train de pratiquer, Maria? Alors, très bien, très bien. Ben, super. Ben, Nkamlo,
l'exercice ماهوش مكملش. دونك هذايا سي ان exercice de respiration abdominale. دونك قاعدين نعملو فيه تويكا. هذايا من الاول. دونك لو برينسيپ دو باز جو ريبيت كيفاش نعملوه. دونك نخرجوا الهواء بالفم وبعد نجبدوا الهواء. دونك كي نخرجوا الهواء نفشوا. نفش كرشي يعني نجبدها. اي سي سا. تفش كرشك ما تجبدها لداخل. سي سا سي اكزاكتومون سا. داكوغ. مرحبا نبيله مرحبا سلوى. دونك كي تفش كرشك سيتادير تدخلها لداخل. باهي. دونك لو برينسيپ تاع الريسبيراسيون ابدومينال اللي هو كي نجبد الهواء نعبي كرشي. كي نخرج الهواء نفش كرشي. دونك تقولش عليا انا عندي كوره كي نجبد الهواء باش ندخل لها الهواء. كي مثلا جانسبير ندخل لها الهواء واخا. كون جيكسبير نخرج به الفم. داكوغ ميرسي ألفا بور الفم. الوغ مره برك من الاول بكل. ما فهمتش امال انا ما فهمتش. ما فهمتش كي تكتب هكاك. اكتب لي بالفرنسي ولا بالعربي. به oui, c'est né, on se rappelle les séances de sophro, c'est ça. Donc, الفم, alors je réponds à الفا. الفم, en fait, نستعملو مرة برك من الأول بكل هكا وبعد je continue avec le nez. Donc, je récapitule, نعاود نفسر الناس الكل. Alors, من الأول نعمل لاباي, ننفخ ونفش كرشي. وبعد نجبد الهواء بخشمي. فم سكر. نجبد الهواء بخشمي ونخلي شوية الهواء وبعد نخرج الهواء بخشمي. ونفش كرشي. نجبد الهواء بخشمي ننفخ كرشي ونفش ونخرج الهواء ونفش كرشي. سي كلير. دونك نعملو باي مره نخرجوا الهواء بفمنا ونفشوا كرشنا وبعد نجبدوا الهواء بخشمنا ونخرجوا. دونك نجبدوا الهواء on garde le ventre plein, on garde un peu l'air وبعد on expire بالخشم ونفشوا الكرش. باهي. allez on va faire ça 10 fois مع بعض. allez tout le monde. باي فش كرشك. اجبد الهواء بخشمك وانفخ كرشك. خرج الهواء بخشمك وفش كرشك. encore. inspire بخشمك وعبي كرشك. expire فرغ كرشك. inspire عبي كرشك. expire فرغ كرشك. inspire عبي كرشك. expire فرغ كرشك. inspire expire. Et quand vous inspirez vous expirez الفم مسكر بالخشم. تحسوا في الهواء يطلع على الراس. تحس بفيرتيج. لو طون دو ليكزارسيس تعملوا قد ما تحب. تنجم تعملوا 5 minutes 10 minutes قد ما تحب. الوغ مازال ما كملش ليكزارسيس. دونك هذا لو برينسيپ دو باز. تويكا باش نعملوه الريسبيراسيون ابدومينال كومبليت. الوغ كيفاش كومبليت؟ باش ندخلوا الروالي خاطر احنا فينالمون الروالي يزيد يتنفسوا. داكوغ. الوغ اون فا فير لا ميم شوز. دونك نبداو باي خرجوا الهواء فمنا. بعد on inspire تنفخ كرشك وبعد كي يظهر لك ساي ما عادش تنجم تزيد يبقى تطلع الهواء لرواليك لصدرك ولكتافك. كيفاش؟ للكرش وبعد تزيد تحل كتافك ورواليك. طلع النفس. ما نجمش نتكلم ميم طون تنفس واش نعمل ليكزارسيس. دونك جيكسبير نزيد نطلع الهواء للكرش للكتاف. باهي. انا ازماتيك. داكوغ انا ازماتيك. كيف نعمل هكا باهيلي ولا لا؟ اي اساي دو فير افيك نو. حاول تعمل. اذا يجيك الفيرتيج وقف ما يسالش. خذ ان طون دو ريبو وبعد ارجع. يا با دو بروبليم. مرحبا بك. باهي. الوغ دونك اون ريبيت. تخرج الهواء. نسكن مع بعضنا. اجبد الهواء. كرشك صدرك اكتافك. كي تخرج الهواء تخرج العكس بخشمك
كتافك صدرك كرشك. عاود اجبد الهواء، كرشك صدرك اكتافك. خرج الهواء، اكتافك صدرك كرشك بخشمك. Allez-y. On inspire, ventre, thorax, épaule. On expire, thorax, épaule, thorax, ventre. On inspire, ventre, thorax, épaule. On expire, épaule, thorax, ventre. تحسوا في الهواء يبدا يدور، تحسوا في الهواء في بدنكم. Et ça calme énormément l'esprit, ça calme l'esprit. كي تبدا انت تعمل الاكزرسيس هذايا مخك يريد كي تبدا تخمم انت في المرض وفي السيناريو ولا شنو. Quand vous faites cet exercice là, ça calme l'esprit, ça renforce le système immunitaire, يرضيك بدنك، ça fait travailler le système parasympathique. Donc ما فيه كان حاجات نافعه. راهو الناس اللي qui ont pratiqué cet exercice واظبوا عليه راهو ils ont trouvé beaucoup de résultats positifs. نجموا احنا تو فما برشا اللي يتبعوا فينا عملوا l'exercice قبل معايا وعندهم ils ont eu beaucoup de résultats. تنجموا تعملوا un petit commentaire راهو ça fait beaucoup de bien, ça renforce donc le système immunitaire et ça renforce et ça vous calme l'esprit. D'accord? Donc est-ce que vous avez des questions par rapport à l'exercice هذايا؟ donc كيما شفنا نحس احنا في في برد، تحس في برد كي الهواء ما يسالش continue. On n'a pas l'habitude de respirer d'une manière profonde. donc من الاول تنجم تحس des sensations bizarres، تحس fraîcheur، تحس راسك يبدا يدور، تحس فما احاسيس باش تجيك خاطر ناقصين اكسجين، خاطر البدن ناقص اكسجين. دونك وقت اللي تعمل انت الاكزرسيس هذايا تحس des sensations. Mais c'est très bien, c'est très bien. كان يجيك الفيرتيج وقف لحظات، وقف شويه وبعد vous pouvez reprendre. باهي اكتفي بردت ميسالش، c'est pas grave ميسالش. continue à faire l'exercice. Continuez à faire l'exercice خاطر ça vous donne معناتها de l'oxygène, une bouffée d'oxygène أقوى من اللي مستانسة تاخذ البدن ياخذ. donc vous allez avoir des réactions. le vertige, oui le vertige كيما قلنا يجيك الفيرتيج وقف شويه وبعد vous pouvez reprendre. alors تنجم تعمل l'exercice هذايا en position allongée ولا assise ولا debout. هو احسن حاجه باش تستانسوا بالاكزرسيس هذايا اعملوه نتوما allongé en position allongée. وقت اللي تعملوه en position allongée شنو يصير؟ خاطر اسهل لكم، ماكمش لاهين باش كيفاش باش تقف، كيفاش باش تلهب بدنك، لا. donc vous êtes concentré على la respiration هذايا. donc تنجموا بعد تزيدوا تشوفوا l'enregistrement وتزيدوا تتبعوا l'enchaînement نتاع l'exercice. c'est très facile à faire, c'est un entraînement. من الاول peut-être يدور لكم صعيب شويه، c'est pas grave خاطر مش مستانسين بيه. mais une fois vous le pratiquez راهو توليو معناتها vraiment فيه برشا دي bienfaits وتحسوا وتقويوا المناعه نتاعكم rien que بالاكزرسيس هذايا. donc شنو يعمل الاكزرسيس هذايا؟ الصباح اذا تعملوه دونك يخليك ناشط، يخليك تفيق هكا ناشط ومفرهد وكل. لي دو اكزرسيس سون كومبليمونتير. الوغ انا بديت من الاول الاكزرسيس الاولاني او فات باش بور فو مونطري لو برينسيپ دو باز. مي هو دو بريفيرونس فير الاكزرسيس كومبلي، مش تعمل مره الفونتر هكا ومره. دونك سي ان اكزرسيس كومبلي. انا بديتو من الاول جوست بور فو مونطري لو برينسيپ خاطر كنعطيكم كل مع بعضه مش باش تركزوا معايا. دونك فو فات ليكزرسيس كومبلي الكرش وحتى الاكتاف. دونك امان شنو الاكزرسيس؟ مشي عليا الواحد دمراج. جو مي سون بروغرامي جو الفي سون بروبليم تري بيان. ثاني خاطر هي ساي استنست بي دونك ولات تعمل فيه سيستيماتيكمون. دونك هو الاكزرسيس عملو كومبلي اللي هو دونك ventre thorax épaule épaule thorax ventre. دونك حاولوا تتنفسوا هكا. دونك كون vous inspirez تملاو كرشك صدرك كتافك وبعد وقت اللي تخرج الهواء اكتافك صدرك كرشك. داكور؟ دونك quand vous faites l'inspiration et l'expiration vous la faites طولوا اكثر ما يمكن surtout l'expiration كي الموجه نتاع البحر معناتها تنفس بشويه، شد شويه الهواء وبعد خرج تنفس بشويه. دونك كي تعملوا الاكزرسيس هذايا باش تحس ليفي immédiat. داكور؟ ليفي immédiat. ودونك اللي خلطوا علينا تويكا مرحبا بكم. دونك تنجموا ترجعوا بعد في الانغيسترمون وتشوفوا الاكزرسيس كومبلي. مرحبا، جو vous en prie الناس الكل. دونك نكملوا من الريلاكساسيون، نكملوا نعملوا ان اوتر اكزرسيس
de relaxation. Si ça vous tente, كان ما طولتش عليكم برشا. Est-ce que vous êtes d'accord؟ تحبوا exercice آخر de relaxation؟ اعملوا لي des pouces, des cœurs باش نعرف اللي vous êtes intéressés par d'autres exercices. هكاكا ça m'encourage à continuer ce live. وينكم؟ Vous voulez d'autres exercices? D'accord. Merci, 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 merci. Mais d'accord. Alors, عندنا احنا قلنا شنو يصير في السيستم sympathique. Oui, bien sûr, Shiraz. Non, مش شيراز. Luna, dis Luna. Alors, Nabila, ok. Houdé, d'accord, ok. Alors, Nihel, ok, super. Ben, قلنا باش نرجع بكم شويه لتالي كيما فسرت لكم اللي هو السيستم سمباتيك اللي هو لاهي بالستريس. وي اي خير من الفرينه اي سي سيغ خير من الفرينه. بي داكور الوغ parasympathique. Oui, exactement. Donc, احنا تويك قاعدين نفرهدوا وننسيت السيستم parasympathique باش يخدم. اوكي. Alors, très bien. Donc, قلنا السيستم sympathique اللي هو responsable du stress. وقت اللي هو اللي déclenché شنو يصير؟ Donc, أول حاجة الريسبيراسيون تنقص. باش الانسان ينجم يجري ولا ينجم يعطي دونك الانرجي هذيا نتاع الفويت ولا الكومبا. دونك شنو يصير؟ الريسبيراسيون تنقص. دونك احنا قلنا هالاكزرسيس هذايا يونا دوتر مش هذاك هاو تنعطيكم مره اخرى دوتر اكزرسيس دو ريسبيراسيون. ينقص الاكسجين ينقص به اعطيناه الاكسجين تويكا. فما اون اوتر رياكسيون اللي هي تصير وقت اللي اون بيريود دو ستريس اللي هما البدن يولي طوندو. وهذايا جو سوي سور اللي تحسوا فيه معناتها تري فريكامون طوندو. كيفاش؟ مكبوس. تحس البدن يولي مكبوس. باهي البدن مكبوس فما سكون ابل لي زون كلي دو تونسيون. دونك فما دي زون فما بلايص معينه يكثر فيهم الستريس اللي هو شنو؟ اول حاجه جبين اللي فيه تخمام. تلقى واحد هكا عامل هكا داير حوايجبو ويبدا كابس على الاخر. دونك فما هذه الزون الاولانيه. الزون الثانيه هي لا مشوار الفك واحد تلقاه كابس هكا. فما ناس يرقدوا يقوموا هذا يلقاو يابس تلمون شادين هكا كابسين على رواح مع الاخر. دونك deuxième zone de tension هي la mâchoire. troisième zone de tension اللي هما les épaules. الحمل الكل يبدا يقول لك واحد كتفي يابس ترابيز هذايا يبدا يابس على الاخر. وعندنا في اللغات الكل عندنا الحمل على الظهر معناتها ديما الحمل على الظهر في اللغات الكل. دونك لهنا فما البلاصه هذه. دونك قلنا بروميير زون دو تونسيون هي جبين. دوزيام زون دو تونسيون اللي هي المشوار. troisième zone de tension اللي هي les épaules. هكا ولا les épaules ou la nuque ou partie هذه كلها. فما لو thorax d'accord اللي هو لهنا. اوكي دونك عندنا première zone le front, deuxième zone la mâchoire, troisième zone les épaules, le cou d'accord. وهنا عندنا الابدومين اللي هو اللي يقول لك واحد معدتي تكبست نحس في فم قلبي يوجع فيا. دونك هذاك الكل القرح في المعده هذاك الكل يجي من البلكسوس سولير اللي هو سي ان سونتر انرجيتيك شاكرا اللي هو يلم لي زيموسيون الكل داكور. دونك احنا لي زون كلي دو تونسيون هذوما اون فا لي ديتوندر افيك اون بيتيت ريلاكساسيون. Ça prend quelques minutes. تشوفوا c'est vraiment ça prend quelques minutes mais احنا on va le faire مع بعضنا et donc ça fera plus d'effet. D'accord? Vous êtes partant? Donc اللي ينجم يحط des écouteurs surtout les épaules. Oui tout à fait. كل واحد وين هذوما les zones clés de tension. Donc كان تنجموا تحطوا des écouteurs خير peut-être باش تسمعوا صوتي وتركزوا على صوتي تغمضوا عينيكم وتركزوا على صوتي وش نحط لكم موسيقى pour vous aider à mieux vous concentrer. D'accord? Vous êtes prêts? Prêtes? كلكم? C'est bon? Très bien, c'est clair, les enfants sont en train de bien suivre. Super. Ok, allez, on y va? Donc on va détendre. تسمعوا في الموسيقى ان شاء الله تطلع تسمعوا فيها بالكدا. Allez, vous fermez les yeux, غمضوا عينيكم. غمضوا عينيكم وكل واحد ياخذ نفس عميق. De préférence par le ventre.
مرة أخرى 3 fois. Maintenant, vous allez vous concentrer tout simplement sur ma voix. تركزوا على صوتي. Vous allez détendre le front. باش ترخي عضلات جبينك. Il suffit باش تخمم فيه. باش تخمم في جبينك les muscles متاعك باش يترخاو. Détendez les muscles du front. Maintenant, détendez les muscles de la mâchoire. كان تحسوها مكبوسة برشا تنجم تحركها. تخش عليك تثاوب. Détendez les muscles de la mâchoire. Vos mâchoires. Continuez à respirer calmement, profondément. Maintenant, détendez les épaules, faites-les baisser. هبط كتافك. وخليهم يترخاو. توا باش ترخي عضلات الابدومين متاعك كرشك الكل بنفس عميق. باش نعملو ريسبيراسيون ابدومينال. اجبد الهواء وعبي كرشك وصدرك وخرج الهواء. 3 مرات اجبد الهواء، وكل مرة تخرج الهواء ترخي عضلات كرشك وصدرك. Donc, عضلات جبينك مسترخين détendus. Les muscles de vos fronts sont détendus. Les muscles des épaules sont détendus. Les muscles de votre thorax, de votre abdomen sont complètement détendus. Chaque inspiration et chaque expiration augmente votre état de détente. Inspirez et expirez. Inspirez, expirez. Très bien. توا حركوا يديكم. خذوا نفس عميق وحلوا عينيكم.